المجلس القومي للمرأة يرد على أول قضايا مسلسل فاتن أمل حربي الولاية التعليمية. أصدر المجلس القومي للمرأة بيانا للتعليق على القضايا التي يطرحها مسلسل فاتن أمل حربي المعروض خلال شهر رمضان الجاري. ناقش بيان المجلس القومي للمرأة مشاكل المرأة المصرية بعد الطلاق والصعوبات التي تتعرض لها الأم الحاضنة من أجل الحصول على الولاية التعليمية لأطفالها. وقال البيان في إطار متابعة المجلس القومي للمرأة لقضايا المرأة المثارة في الدراما المعروضة خلال شهر رمضان الكريم، فقد رصد المجلس عدة مسائل في الأحوال الشخصية طرحها مسلسل فاتن أمل حربي للفنانة نيلي كريم الذي يتحدث عن معاناة المرأة المصرية بعد الطلاق، حيث تناولت أولى حلقاته قضية هامة تتعرض لها الأم الحاضنة تخص مباشرتها للأمور التعليمية لصغرها، من حيث التقديم لهم بإحدى المدارس أو نقلهم أو متابعتهم. وبصدد تلك المسألة تثار عدة تساؤلات هامة، مثل: هل يشترط الطلاق لكي تتمكن المرأة من تولي الأمور التعليمية لصغرها؟ وهل الولاية التعليمية دعوة قضائية؟ وهل تحتاج إلى إجراءات صعبة؟ وهل تطول المدة بين طلبها وإصدار المحكمة الأمر بها؟ ومن هنا يوضح مكتب شكاوي المرأة الإجراءات القانونية التي تنظم تلك المسألة. وبداية تنبغي الإشارة إلى أن المادة 54 من قانون الطفل رقم 12 لسنة 1996 المعدلة بالقانون 126 لسنة 2008 نصت على أن التعليم حق لجميع الأطفال بمدارس الدولة بالمجان، وتكون الولاية التعليمية على الطفل للحاضن، وعند الخلاف هي ما يحقق مصلحة الطفل الفضلى يرفع أي من ذوي الشأن الأمر إلى رئيس محكمة الأسرة بصفته قاضيا للأمور الوقتية ليصدر قراره بأمر على عريضة، كما أصدرت وزارة التربية والتعليم الكتاب الدوري رقم 1 لسنة 2008 يلزم الأب بتحويل نجله إلى أقرب مدرسة لمسكن الأم الحاضنة طالما أن التلميذ ما زال في سن الحضانة. وأشار البيان إلى مزيد من التفاصيل حول القضية. ورد بالكتاب الدوري رقم 29 لسنة 2017 أنه حال انقضاء علاقة الزوجية تكون الولاية التعليمية للحاضن دون حاجة لصدور حكم قضائي، حيث أن الولاية التعليمية ثابتة بقوة القانون. لا يسري حق الحاضن في الولاية التعليمية إلا بعد تمام إعلان المدرسة أو الإدارة أو المديرية التعليمية المختصة بانتهاء العلاقة الزوجية، وإرفاق ما يفيد ذلك، وهو ما يتيح للمطلقة الحق في الولاية التعليمية دون اللجوء إلى المحكمة، كما يمكن للزوجة أو المطلقة أو غيرهم من ذوي الشأن المطالبة بالولاية التعليمية عن طريق المحكمة بطلب إلى رئيس محكمة الأسرة بصفته قاضيا للأمور المستعجلة لإصدار أمر على عريضة بحق الحاضن في الولاية التعليمية. وأكد بيان المجلس القومي للمرأة أنه يمكن للزوجة المطالبة بالولاية التعليمية طالما كان الصغار معها وكانت هناك خلافات بين الزوجين، كما أن الولاية التعليمية ليست دعوة قضائية وإنما طلب على عريضة بإجراءات يسيرة وصور مستندات أساسية كالبطاقة ووثيقة الزواج أو الطلاق وشهادات الميلاد للصغار. وتحدد المحكمة لنظر الطلب أقرب جلسة ممكنة وتصدر قرارها في أولى جلساتها في حق الولاية التعليمية على الطفل، يكون للحاضن رعاية لمصلحة الطفل الفضلى. يذكر أن مسلسل فاتن أمل حربي من بطولة نيلي كريم، شريف سلامة، محمد الشرنوبي، خالد سرحان، محمد ثروت، هالة صدقي، فادية عبد الغني، من تأليف إبراهيم عيسى ومن إخراج محمد العدل، من إنتاج العدل جروب. ويعرض مسلسل فاتن أمل حربي على قناة CBC الساعة 7:35 مساء، ويعاد الساعة 12:40 بعد منتصف الليل. عزيزي المشاهد، لا تنسى لايك والاشتراك في القناة مع تفعيل الجرس ليصلك كل جديد. مع أجمل ورائي تحياتي وتحية أسرة ثقافة ومعلومة. تابعونا.